الركراكي واش قال لهم؟ كون ما نلحقش. كون ما نلحقش، لا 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 لا. La Coupe d'Afrique. قال لهم لازم نلحق، لو كان تيليمينا في demi-finale ما نعاودش نولي حتى المغرب، استقيل. قال لهم. قدم الاستقاله. شكون هذا؟ ركراكي وليد. وين لحق ركراكي هذا؟ وكان يلحق demi-finale Coupe d'Afrique في نوفمبر في Côte d'Ivoire في شهر جانفي، c'est un échec، ما لازمش نتيليمينا في demi-finale. هذا اللي دا المروك demi-finale Coupe du monde في قطر، وهذا اللي البرازيل تكا عليها. ما نجيب، احنا ما نجيبوش. وتحب تطور الكره الجزائريه. حنا نقولوا ما كاش رجال اللي يخدموا للجزائر و compétents ويسيروا كرة القدم honnêtement. السلام عليكم اخوتي العزاز ومرحبا بكم كيف العاده في قناتكم وقناتنا نايضه كره. في هذا الفيديو غادي تشوفوا السخط كبير وغضب الاعلام الجزائري وعلي بن الشيخ، وقال لك ما عندناش رجال اللي يخدموا الكره في الجزائر كما المغرب تيخدموا الكره ديالهم. وقال لك بان وليد الركراكي ملي كان يعني كان موعده المغاربه بانه يدوز لنصف نهائي كاس العالم وداز النصف النهائي ويتاهل كاس افريقيا، وقال لهم ما حققتش هذه الانجازات غادي نستقل. قال لك هذا هما الرجال اللي تيكونوا قد المسؤوليه وعندهم النفس. قال لك اما حنا الشعب الجزائري رباو فيه الذل. نخليكم اخوتي مع هذا الفيديو، وتنتمنى تفاعلوا معاه بشكل كبير باللايكات باش يوصل المغاربه كاملين، ونتلاقاو في الاخر الفيديو كيف العاده. نعطي لك واش la الفرق. différence؟ نعطي لك الفرق. واشنو هو الفرق؟ الاهلي عندها، واش قلت عندها؟ الملعب، عندها ال centre تاعها، عندها les moyens de récupération تاعها، عندها كل. Parce que club professionnel. سان داونز كيف كيف. انت عندك الاحتراف تاع الحومه و même pas تاع الفوضى، احتراف تاع الفوضى. هما كي يروحوا هما يجيبوا les titres 2000 خطره champion d'Afrique، بصح حنا كي راهم غير يروبورتيو لهم، واش جابوا؟ واش جابوا؟ واش جابوا؟ هاي مازال عندنا l'USMA. خلينا دوك من l'USMA، même l'USMA انا نهضروا قبل ما ان شاء الله يديوها l'USMA، ان شاء الله نتمنى من قبل. بصح من قبل واش جابوا؟ غير reporté. صح، من راني نقول لك يا 2014 جبنا رضوان واحدة برك، صح. ال football ما يتريبورتاش، ما يتريبورتاش الماتش. عندك 27 licences يا خويا تلعب، لو كان الماتش اليوم وغدوه كاين un autre match وهكذاك وداروا لنا كارنافال في تشرا، équipe راحت منا صح، و équipe صح، راحت صح. منا. سياسي. سينما ضحك في السينما ما لعبش. سياسي لعبوا في la Coupe d'Afrique، même لعبوا لمسيو خطره. ولا مسيو. لمسيو. Donc هنا تلعب، علاش قلت لك انا هنا لو كان كاينه fédération قويه صح معنى الكلمه، كما كان الله يرحمه رشيد خرواطي décédé. حبيت نسقسيك، انت تتبع مليح الشيء هذايا، نبيل معلول لعب شويه football؟ Bien sûr، لعب Coupe du monde، لعب. لعب Coupe du monde. عن بالي شويه، خاطر كاين اللي لعبوا شويه عن بالهم لعبوا، كاين اللي Coupe du monde، Coupe du monde وعنده العزه. درب المنتخب التونسي. Démissionna في l'aller برك، مازال ال retour. واحد اخرين يهف ويقول لك non مازال ال retour، on va على بالو بلي les carottes sont cuites. حط la démission، وهاتي تدخل في الشخصيه تاع الانسان والعزه تاعو. الشخصيه هي العزه، فهمت؟ اللي ما عندهمش بزاف الناس، ما عندهمش. L'échec قلتها لكم قبيل ولا banalisé، quand il y a des échecs و la fédération تاعك ولا ال club تاعك ما يحبسكش، c'est-à-dire ولات دخلوا للشعب الجزائري ثقافه ثقافه رداءة. ثقافه الدل، ثقافه الدل، قبلوا الخساره وكذا، بصح هي قعد والناس تزيد تطلع للسطاد تقول لك واش تحب كارداوه، باش تشوف des deux côtés، ما كاش حاجه ما تمشي. هذه تدخل في شخصيه الانسان، l'échec ولا banalisé. الله يسهل على كل واحد. نبيل معلول démissionna في l'aller. شوف الرجاله، الركراكي واش قال لهم؟ كون ما نلحقش. كون ما نلحقش، لا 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 لا. La Coupe d'Afrique. قال لهم لازم نلحق، لو كان تيليمينا في demi-finale ما نعاودش نولي حتى المغرب، استقيل. قال لهم. قدم الاستقاله. شكون هذا؟ ركراكي وليد. وين لحق الركراكي هذا؟ وكان يلحق demi-finale Coupe d'Afrique في نوفمبر في Côte d'Ivoire في شهر جانفي، c'est un échec، ما لازمش نتيليمينا في demi-finale. هذا اللي دا المروك demi-finale Coupe du monde في قطر، وهذا اللي البرازيل تكا عليها. قال لهم لو كان ما لحقش demi-finale نحط la démission لتم، خلاص. واضح ماذا القول. 17 ديروا برك enquête وشوفوا est-ce que c'est les meilleurs qui ont été choisis. هذه صح، ماشي c'est pas les meilleurs. Un. C'est pas les meilleurs وبالدليل. ديروا l'enquête تاعكم. وعلاش chaque match بزاف اللاعبين يتبدلوا؟ صح. ديروا l'enquête تاعكم هنا، وعلاش؟ Il faut chercher, c'est votre rôle. C'est pas normal chaque match يتبدلوا les joueurs. هذه زوج، صح. ثالثا، ما نتكلموش كيفاش مين داروا les entraîneurs، ماشي على هذا تاع U17. Beaucoup d'entraîneurs, ça fait X temps باش ي travaille لسيادهم. يخدموا لسيادهم اللي يهدموا الكره الجزائريه. زوج، هنا y a plus d'honnêteté. نروح لك دوكا، تكلمت نتاع المالي، هل المالي عندها les moyens كيما l'Algérie؟ مستحيل. السنغال نفس الشيء. Politiquement elle est شوية instable, les problèmes وكذا. بصح في المالي خويا، انت تكلمتوا على le centre تاع ساليف كايتا. ساليف كايتا، ولو كان تروح ما تصيبش centre في القمه. ما كاش، صح. تروح انت يا رحت انا شفت. تاخذ les centres اللي عندنا حنايا مسيرايدي وروح، هذوك تاع زمان برك. احسن بكثير. بزاف. شفنا اليوم انا وياك بوركينا فاسو. بالعقل بالعقل بكردوان. صح، في المالي كي يقعدوا يشوفوا les joueurs ياخذوا ورقة وستيلو، ياخذوا ورقة وستيلو بالضميرو، mais ضميرو يشوف هذاك الولد مسكين زوالي ويلعب ويدراوغ وكذا، ما يقولكش هذاك مسكين c'est un pauvre، واش ندير به انا؟ انا ما يهمنيش هذاك، ما يعطيني والو بابا، ما كان، ça n'existe pas. ياخذوا الاسماوات ويسيليكسيونيوهم. عندهم دراري شفتهم كشي يلعبوا هكذا طايرين. السنغال كيف كيف، المروك كيف كيف. بوركينا اليوم. اليوم justement خليتها هي الاخر. اليوم كي شفت البوركينا انا دهشت في البوركينا. بوركينا يا سي رضوان، حنا نهار حنا لعبنا في بوركينا، l'aéroport تاعهم ما كاش piste d'atterrissage، النساء قاعدين والدجاج يمشي والسردوك يمشي. كي حبط الطيارات باش الدجاج بدا يهرب. هم les joueurs تاع équipe nationale يقولوها. 7-0. شفيت، ما عندهمش. كانوا يسموها فولتا العليا. اسمع اسمع، فولتا ولا ما يهمناش واش يسميوها، حنا يهمنا ما كانش عندهم aéroport، وكنا نلعبوا معاهم لتما بالضحك. Club تاعهم هنا جا لعب معاهم هنا في مولوديا هنا، وقال خدا 7 ولا 8 معانا. اليوم في هذا le rythme, dans 5 ans تتولي والو، l'Algérie elle devient والو، zéro. لان بالخدمة هذه وهادو، المالي top، بوركينا top، المروك top، سينيغال top، sans parler des autres، نيجيريا والاخرين. انا نهضروا لي Afrique du Sud. وانت غدوه كيفاش راح تلعب؟ هادو يطلعوا، هادو يطلعوا، هادو يطلعوا بنفس العباد اللي يسيروا الكره تاع بلادهم، وانت يطلعوا بنفس العباد هادو، هما يروحوا الفوق وانت تقعد غير تكذب وتخلص صحابك في التلفزيون و certains باش يهضروا عليك بالكذب وكذا، كلش كذب. هذه وحده. وماشي غير هما كانا responsables, la responsabilité incombe aussi يا سي رضوان aux politiques. Il y a eu depuis des années, il n'y a pas de politique sur le sport et en particulier sur le football. Mais on ne peut pas développer un pays, développer une partie ou laisser le sport qui حاجة مهمة. Vital, c'est vital. Vital, la vitrine تاع la nation pour le sport. يقول لك هذيك البلاد elle est en bonne santé à travers le sport تاعها، تخليها بجيح، ما كاش منها هذه. Développer en même temps هذه beaucoup plus، تعطي لها l'importance، لان عندك c'est un pays de jeunes، كاع صغار، الشعب هذا كاع صغير. ولو كان ال football زيد massacrer ودخل فيه غير الفساد، راحت عليك شبيبة تاعك، راحت شبيبة تاعك. اليوم الوزراء اللي جازوا على ال sport واحد ما تكلم على ال développement du football. Y a pas de politique sur le sport، قريب كاع ما جازوا، ما تكلموش عليها. علاش؟ Ça me dépasse. Les fédérations, n'en parlons pas. واحد ما تكلم كلمة développement du football. قاعدين اسنا نجيبوا من فرنسا وما من la Belgique. وحنا كي سي خونا جوليت جيلي ولا اسمه هذاك جيلي، l'ancien joueur، كي تكلم ونادولو les certains Français، والو مقبل مدي طرايب. بصح دوكا نبدل كاع الجهه، parce que هما توجعهم ما يديفونديو بلادهم، فهمني؟ صح. احنا ما كاش لو يديفوندي بلادك. احنا ال football كاع واحد ما واحد، personne. نقولها devant le peuple كاع maghrébin وروح اللي راهم يشوف فينا في العالم، aucun président fédération ما خطط، ما خممش. Même pas تخمام هكذا، قال نسينها في روحي، قال نبدا نديفلوبيو ال football، ما كاش. صح. كاع خمو الأ. الأ، جيب الأ، كانت الأ يا اخي برك، جيب الأ، جيب الأ. ومن بعد قال لك bon، هنايا ما كاش، الناس عندهم des intérêts، ناس عندهم مصلحة ضد الجزائر. قالها سليم منات. عندهم مصلحه، ماشي عندهم مصلحة بصح ضد الجزائر، مصلحة ليهم الاموال بصح ضد الجزائر. واش نزيدوا؟ هيا نجيبوا من الهيه même تاع 16، même تاع 15. لو كان كاين championnat تاع 6 سنين بال biberon يجيبوهم لنا من الهيه، مع يماهم كاع يجيبوهم لنا من الهيه. والله العظيم لو كان كاين تاع championnat تاع 6 سنين بال biberon غير يجيبوه مع يماه، وتجي من الهيه جاكلين وتقول لك انا راجلي كان algérien aussi. وانت ولادنا مكرازين. شكون اللي يخطط هذا الشيء باش ضد الشباب الجزائري؟ كاين ناس اللي راهي تخطط هذا الشيء هذا et c'est pas normal، c'est pas normal que اليوم ما عندكش fédération، c'est pas normal واحد ما يتحرك، c'est pas normal. نعطيك انا ب les preuves، انا ما نتكلمش بالهضره بك. اليوم كي نقول كاع واش قلت لكم، اليوم le football algérien راهو une catastrophe nationale، خسارة من الفوق حتى لتحت. Même les او تكلم عليها رضوان، même les U18 تاع les Jeux méditerranéens نسيناهم، كيف كيف éliminés، toutes catégories on a été éliminés، aucune réaction ni officielle ni تاع X ولا Y، rien du tout. نولي لهذه. اما لا خويا، نقول لك حاجه، دوكا اليوم ما نوم انا لا قدور لا سليمان. حبوا هكذا تكون الكره، حبوا هكذا تكون الصورة تاع ال football algérien، eh ben هذه هي. خليني نوري سؤال اكسس، هل تعتبر بان الخيارات كانت خاطئه ايضا بالنسبة للاعبين اللي تم استدعائهم؟ ما شفناش، كاين لاعبين صراحة مانيش حابين نقيسوهم لانه شوف، حنا كيما قلت بالك حنا ما نتبعوش بزاف les jeunes. دوك نقول لك انايا خطا في الخيارات تاوعو، ال résultat هي اللي تهدر، ال résultat هي اللي تهدر. اليوم تفوز بمقابله واحدة ضد فريق الصومالي، احنا اول مشاركة مقابله، non، اول مقابله ما خبيش عليك درنا ماتش باب، لعبنا مليح كدا، انا ما خبيش عجبوني les jeunes. Mais deuxième match ضد السينيغال اداء كارثي، ضد كونغو اداء كارثي، ضد المغرب شفنا كيفاش. Bon، ماشي فضيحه، انا نقول لك باللي انا خي toujours نقول لك c'est des jeunes. لا، les jeunes، حنا les jeunes. يعطيك الصحه، parce que c'est des jeunes تاع 15 سنه، 16 سنه، parce que رضوان نقولوها بكل صراحه، داروا لهم ضغط. ضغط كبير. داروا لهم ضغط كبير. وهي normalement بيناتنا وكان عاود نقولوا اللور، شوف روحك انت هضر انت روحك 15 سنه، تولي اللور كيفاش كنت 15 سنه، انت شغل 15 سنة شغل bébé. إيه، طفل. طفل صغير ما يعرفوش، c'est des jeunes، انت c'est des jeunes يجوا، اسمع، تروح انت للمطار يستناوهم كاع، تروح لوسمو stade archi comble. اسمع رضوان، ماشي سهله، احنا برك احنا في الجزائر. على الجامعه. Non. على الجامعه. هي على الجامعة رضوان، mais بالك. يعني كي تقول لي المورفولوجيا على لا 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 لا، bon، ماني نحكي هكذا grosso modo. قلت لك اسمع، les jeunes بزاف ضغط parce que نلعبوا احنا في بلادنا، ستاد باك احنا c'est un avantage. رضوان، باك نقولوها صراحه، ما عندناش ثقافة كروية في الجزائر. اليوم انت تاسيس هاد المدارس هادو تاع الفاف هادوما، معليش يا خوك، درت مدارس تاع الفاف. اكاديميات. بصح هاد الاكاديميات هادوما شكون اللي راهو يسير فيهم؟ شكون اللي يجيب لاعبين؟ شكون اللي يديتيكتي اللاعبين؟ انتم بالخميس ولا ما بين، انت يا بيناتنا، انت يا عندنا لاعبين اللي راهم حابسين دوكا ولا راهم. نعطيك des exemples كيما صيفي، كيما رحو سليمان، كيما حليش، كيما بورحلي، هادو يفيدوا les jeunes. انت يا بيناتنا، انت تشوف العالم كاع، تشوف كاع les staffs techniques تاعهم كاع c'est des كاع c'est des internationaux، عندهم des anciens joueurs، عندهم كدا. احنا ما كاش. ما عندناش، تقول ما عندناش. احنا تقول jamais لعبنا بالون، ما كاش. احنا ما عندناش des internationaux. انت كيفاش انت هادو اليوم انت كي جبت صايفي لعب في فرنسا 10 سنين، تجبد انت حليش كيف كيف، تجبد راحو سليمان هنا في الجزائر لعب فريق وطني، لعب يسعد بورحلي من احسن المهاجمين في البطولة الوطنيه. في staff يخدم غير مع les. اليوم اسمع رضوان، باش نعطيك معلومه، اليوم خويا انا كي نجيب لاعبين من l'Europe، هاد اللاعبين لاعبين haut niveau، تحب ولا تكره، عندهم مستوى عليك، عندهم قاسوا ال professionnel. دوك تهضر مع صيفي ولا تهضر مع باش un avant-centre هنا، صيفي لعب مديكوفري ال niveau واحد اخر في l'Europe. صح ولا لا؟ انت بيناتنا هنا وين تونطريني ما كاش. موسى صايب. موسى صايب. موسى صايب. يعطيك الصحة. لعب موسى في صايب. إنجلترا، لعب في يعطيك الصحة. فالونس. هاد اللاعبين علاش ما نجيبوهمش نستفادوا منهم؟ علاش؟ ما نجيب، احنا ما نجيبوش. وتحب تطور الكرة الجزائرية. حنا نقولوا ما كاش رجال اللي يخدموا للجزائر و compétents ويسيروا كرة القدم honnêtement. انتوما راكم تتكلموا على علاش ما كاش موسى صايب، علاش ما كاش صيفي. joueurs عندهم خبرة انا يعني. جاي على بالي عندهم خبره. ومعاهم ما هو. يجيوش، ما يجيوش لخاطرش tout est faux. Un président fédération يندار c'est faux، لانه هو كي يجي ما يجيبش معاه des footballeurs وبالقمه، pratiquement les mêmes، les mêmes، pratiquement les mêmes. طلع عماره، عمارة شرف الدين خدم، حب يغير، ما نجمش يغير هذوك البيرو تاعو، قعدوا les mêmes. جا هذا les mêmes، الاخر les mêmes، الاخر les mêmes، ويا رايحه. C'est-à-dire le football il est pris en otage. صح، مختص، ما يجي يخدم لا موسى لا مسعود لا قدور. يحبطوا وين اللي يلعبوا foot، اللي يلعبوا شوية football تحت يخدموا، ولا اللي باينين كيفاش يسيروا. هذا هو، c'est une politique pour ne pas laisser les compétences ولا les internationaux ولا les mondialistes ولا les champions d'Afrique يدخلوا ال football. نتوما ما تدخلوش ال football. أحسن مثال. حنا يدخلوا quelques-uns اللي يجيو معانا يقولوا لنا لينا انعم خويا، نلبس costume marron، ندير لك حديده هنا، وانت يا ك ancien لعب شوية تجي تقول oui. تحيلي. واحد اخر ما يتحيلوش. ان رحيم ما يخدمش، خدامش معمر ما يخدموش هكذا، ما كاش اللي شنو يخدم. الفلوس زعما موجودة؟ لازم تغيير سياسي à la tête du MJS et à la tête de la Fédération algérienne de football. احنا نتكلموا على ال football، لازم يكون واحد اللي يجي يغير هذا الشيء وخلاص التدخلات وخلاص بني oui. اش بيكم يا ناس؟ On a été éliminé شحال؟ six. تقريبا سته. ستة، واحد ما تحركش. كاع les catégories. على بالك ما catégories. U15، U17، U18 في الالعاب، U20، U23. U23. على بالك c'est grave، c'est très grave. والصرا والأ. واحد شوف والصرا، est-ce que سمعتوا النداء تاع وزارة الشباب والرياضة؟ هذه هي البطاقة الحمراء ما يعني. كانش. سبقتني. Est-ce que سمعتوا في دي هذه la fédération تاع الناس هادو، انا ماشي تاعنا، ما نعترفش بها، كاش ما هضروا؟ شوف نعطيك ما نعطيك كاش. علي نعطيك مثال بسيط، بسيط جدا، مثال بسيط جدا يظهر على واش هو يقول. على مستوى la DTN، c'est toujours les mêmes اللي كانوا يخدموا مع محمد روراوه، زادوا خدموا مع خير الدين زطشي، زادوا خدموا مع عماره، زادوا خدموا الان surtout على بالكش مستوى ما بالكش علاش l'administration. انت خليني عبد برك نكمل الفكره. لكن واحد كيما عبد القادر حر اللي هو mondialiste حاول. تم تنحيته. حاول. علاه؟ وخدامه. وش اللي يقول لك؟ ما نعرفش انا عبد القادر حر. عبد القادر حر بالمستوى تاعو في المستوى العلمي والمستوى تاع كرة القدم كلاعب سابق يتنحى، وواحد اخرين هذوك اللي يجيبوا الوراقي لا لا. وتلقاهم يعيطوا أرضوان. les anciens joueurs بين قوسين، زعما روح جيب dossier وزيد يشنف عليك، ها، هو ما يعرفش ما يبلوكي بالون، يقول لك جيب لي ال dossier باش نديرك تاع CAF B و CAF C وال CAF A، وهو هما قاعدين من 2010 ومخبيين، ما تشوفهمش كامل. انت ما اسمح بالكش لي. علاش. اسمح لي باش نكمل في la lancée. تكلمت على les présidents de fédération. هل عمارة شرف الدين شحال خدم؟ عام؟ هكذاك. عام نقولوا. تقريباً. عام ولا نقولوا عام. كيف في عام انت تنحيه؟ هو démissionna. هو démissionne. Il a eu le courage de démissionner. انا ما نامنش. معليش démissionne. عليه. يعني واش دوكا انتوما وعلاش واش عليه؟ هذا رايك. انا ليا ما نامنش démissionne. Un commis de l'État عمرو ما يديميسيوني، ما كاش، rare rare في بلادنا، très rare. ينجموا يقولوا له روح، وعلاه يروح؟ عام مازال ما شفناش خدم، كان في الطريق وكان يافونسي، ممكن جينا ناس ودا coupe arabe. دا coupe arabe مع بوقرة. وخسر في الاخر، ماشي pas même ماشي هو نقولوا دا coupe arabe، داها l'entraîneur و staff، هو ساهم les moyens كيما l'élimination قال ماشي هو ساهم ب les moyens وتحبس. علاش يروح؟ Il fallait لازم كبش فداء، لازم واحد يروح. صح، من بعد تعاود تزيد ديرنا fédération la même chose، تبدل غير la tête، la même chose، تعاود تنحي الراس وتحط لنا واحد اخر. علاه؟ On a besoin d'un président de fédération. عنده ماشي قبل la compétence، عنده personnalité قويه، هو اللي يدخل في كره القدم، هو يحط الرجال. غيروا القوانين باش يتنحاو الناس. انا كي اليوم اني مريض كي شفت aucune réaction تاع اكبر catastrophe في ال football في العالم كاع. خلينا ما نروحوا للبطاقه الحمراء مباشره، لانه او سبقني وما عندوش la feuille de route. البطاقة الحمراء تتعلق بهذا الامر. اعطيني jingle feuille de feuille de بلا feuille de route، حنا الناس تاع ال football، la déontologie تقول كل واحد يحط، فهمتك؟ كل واحد يحط. البرازيل organisات coupe du monde في البرازيل، خدات سبعة من الالمان. في le soir même، مور في الليل داروا اجتماع ب les anciens، بزيكو وجماعه. علاش البرازيل لحقت هكذا؟ حنا مازال ما حتى aucune réaction. هذه هي البطاقة الحمراء justement، عطينا ال jingle. السلام عليكم اخوتي العزاز، الناس اللي باقي ما اشتركوش في قناة نايضه كورة يمكن لهم يدعمونا بالاشتراك والضغط على زر الجرس باش دائما لا حطينا شي فيديو يوصل عندكم نتوما الاولين. كما شفنا اخوتي، الاعلام الجزائري وعلي بن الشيخ يعني صاعرين ديال بصح من بعد الاخفاقات الكثيرة في الكره الجزائريه، لا في يعني منتخب الكبار، لا منتخب اقل من 20 سنه، لا الاولمبي، لا اخر اخفاقات هي منتخب اقل من 17 سنه، يعني كاس افريقيا في بلادهم، وخرجوا من دور الربع وما تاهلوش لكاس العالم وما تاهلوش لل finale اللي يكون في بلادهم، بينما المنتخب المغربي حقق كاع داك الشيء اللي كان تيطمح ليه، واهم شيء اللي حققه المنتخب المغربي هو التاهل لكاس العالم. اما هادشي ديال التاهل ديال البارح الكاس، يعني النهائي كاس افريقيا، هذه كما تنقولوا حنا بالدارجة خضرة فوق طعام. اما الاساس اللي مشينا عليه الجزائر راه حققناه، هو التاهل لكاس العالم. ولكن ملي غاديين الحمد لله الحلم غادي وتيزيد، يعني حققنا الحلم الكبير هو التاهل لكاس العالم. دابا بقى لنا نجيبوا هذا الكاس هذه من قلب الجزائر ان شاء الله، والمنتخب المغربي قادر انه يجيبها. ما تيهمناش حنا ديك الهضرة اللي تيقولوا الاعلام الجزائري. يعني شفنا بعض المنابر، ماشي هادو، الصراحة اعلام عندهم مزيان، خصوصا من تيكون علي بن الشيخ. يعني في نفس الاستوديو التحليلي ديال مباراة الامس المغرب في اذاعة جزائريه، اصلا ما دوزوش النشيد الوطني ديال المغرب. ملي بدا النشيد الوطني نساو وخلاو ديك اللقطة الاولى ديال النشيد الوطني ونساو عاد هما يقطعوا النشيد الوطني. يعني داكشي ديال البراهاش وديال التبرهيش، وكانوا تيشجعوا منتخب مالي، شجعوا منتخب نيجيريا، ما خلاو شكون شجعوا اخوتي. فلذلك تنقول لهم راكم براش وغتبقاو براش، وهذا الشغل هذا ديال البراش بكل معنى الكلمه. خوتي العزاز، كما شفنا علي بن الشيخ صافي صاعر عليهم وقال لهم ما ديروا بحال وليد الركراكي، يعني ما درتي شي حاجة مع المنتخب ما تبقاش تخرج عينك، صافي قدم الاستقالة ديالك وكون راجل. وقال لهم ما عندناش الرجال اللي يخدموا الكره في الجزائر، وفعلا اخوتي ما عندهمش الرجال اللي يخدموا الكره في الجزائر، عندهم هي هذوك العيالات اللي يبقاو يهضروا في منابر اعلامية وتيسبوا، لان تنعرفوا يعني داك السبان ماشي من شيم الرجال. والمغاربة غادي الحمد لله بكم ولا بلا بكم، سواء شجعتوا مالي، شجعتوا، دابا في الغالب غيكونوا سينيغاليين، يعني الجزائر غيكونوا سينيغاليين وغيشجعوا المنتخب السنغالي في ال finale. واهم شيء اخوتي هي اللي دينا ال finale هما تيشجعوا الخصم ديالنا. خوتي العزاز، تبارك الله عليكم، نتلاقاو فيديو جديد. كان معكم خوكم كمال من قناتكم وقناتنا مايدا كورة. السلام عليكم.